السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ امكم هانيه، نتمنى تكونوا على خير وبخير. امكم على ما يرام. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد في نهار جديد في هذا ال produit اللي دار ضجه كبيره، produit اللي جديد ديال la marque نيفيا. هذا ال produit البنات خرجته نيفيا من la gamme ديال lumineux 630 anti-taches soin de jour protecteur FPS 50. donc البنات هذا ال produit زعما خرجته نيفيا كانه ضد les taches ديال الوجه، l'acné ولا ديال ال soleil ولا المهم ديال الشمس ولا اي effet ديال les taches في الوجه ديالك. زعما خرجاتو انه كيحيدك داك les taches ولا كي réduit هم، زعما كينقص منهم. انا البنات خديت هذا ال produit هذا على يقين انه vraiment يحيد لي les taches وداك الشيء، وهذا هو موضوعنا اليوم في هذا ال produit هذا، واش vrai واش top ولا flop. انا نهضر لكم عليه على حسب تجربتي الشخصية كيف العاده، كل وحده وجهها وكل وحده. mais البنات اللي intéressées كيبغيو يعرفوا ان على حسب تجارب البنات اللي سبقوهم ولا البنات اللي خداو هذا ال produit، كيبغيو انه يعرفوا التجارب، مرحبا. هذا هو ال concept ديال القناه. donc البنات انا جربت هذا ال produit هذا، كنت كندير يوميا، باقا كنديرو، mais انا نقول لكم كيفاش اكتشفت حاجة واحدة اخرى انها خاصها دار قبل ما يدار هذا ال produit هذا. donc البنات انا صحابني غير هذا ورا كنت هضرت في واحد الفيديو السابق على واحد ال produit هو داخل في ال même gamme ديال anti-taches lumineux 630 ديال ال même gamme كيخرجتها نيفيا. donc البنات هذاك كان écran ومرطب ومعالج للبشره وداكشي. هذاك كريم نهاري صحابنا انه هو اللي كيحيد les taches وداكشي. هذاك اكتشفت انه كاين سيروم هو اللي spécial انه كيحيد لك les taches. donc انا استعملت هذا البنات، ما بشحال خديته والله ما عقلت. donc البنات هو مرطب زوين غزال، كتشربوا البشرة، رطب خفيف على البشرة ديال الوجه. هانتوما شفتوا ريحته فنه. هو البنات كتستعملي كمرطب يومي البشرة ديالك وداك الشيء غزال ما منوش واعر. الريحة كتسطى البنات، كيخليك واحد الريحة في وجهك غاية في الانوثة، فن روعه. غير هو البنات ما كيحيدش اختي les taches، هاد ال produit هذا ما كيحيدش les taches، غير الكذوب ما كيحيدش خصك، ما هو بوحدو ما يقدرش يحيد لك، حيت les taches راهم صعاب البنات. حنا عارفين ان les taches ما يمكنش les taches تحيد لك زعما facilement، راه الحبوبه تحيد و la tache ما كتحيدش، كتاخذ وقت. داكشي علاش اكتشفت من بعد انه لا، ما كنتش صحابني انا كاين السيروم، تا قلبت لقيت السيروم كاين هو اللي عنده l'efficacité انه يحيد les taches. راه شريته وكنت هضرت لكم عليه في المنتجات السابقة اللي كنت خديت. donc البنات اللي بغات تشوفوا وتعرفوا راني البنات سيروا الفيديو ديالي ديال مشترياتي ديال الشهر، اخر شهر المشتريات اللي يلا خديت يلا في مور هذا الفيديو قبل هذا الفيديو. donc هذاك هو السيروم البنات، راني في صدد الاستعمال ديالو باش نشوف واش top ولا flop ورد عليكم واش vraiment كيحيد les taches. هذا البنات بغيتي تستعمليه كيعاون، ماشي كيحيد les taches، كيعاون باش ازالة les taches. بحال دابا ديري السيروم من تغسلي وجهك وداكشي في الصباح، ولا ديريه في الظهر ولا مور العصر ولا المهم بحال كتعاوني صافي. ولكن باش تقولي انه هذا هو اللي يحيد لك ال taches، غير نساي البنات، غتضيعي فلوسك. mais انه ديريه ككريم نهاري، كريم انه اللي يساعدك في الحفاظ على البشرة وترطيبها، غزال البنات ما كاينش ما احسن منه. بحقا عجبني في هاد اللي فيه هذا، هو dommage ما كيحيدش les taches. donc البنات هادشي اللي كاين. donc البنات اللي بغات تاخذ هذا ال produit n'hésite pas اختي، خديه زوين، كيرطب البشرة، كيحافظ عليها، ريحه زوينة، كيعطيك البشرة ديالك قمة كما قلت لك الانوثة وداكشي. donc اما باش تاخدي زعما غير بغيتي يعني زعما les taches ما ننصحكش، الا كنت تاخدي spécial taches غير بلا ما تاخديه. mais كانه produit البنات اللي كيهتموا بالبشره ديالهم وكيحافظوا عليها وكيبغيو يهتموا بالبشره ديالهم ككريم نهاري، خديها اختي. هو الا كنت تاخدي السيروم خديه، البنات اللي ما بغاش تاخذ في هذه راه كيعاون، ولكن ما يحيدلكش هو les taches بوحدو، فهمتوني؟ انا كنهضر لكم على les taches حيت انا de base خديتهم على les taches، ما خديتهمش. انا عندي كريم نهاري، عندي كريم مسائي، عندي كريم ليلي، هذا انا خديتهم spécial taches يحيد لي les taches. donc من بعد اكتشفت انه ما كيحيدش les taches. هو غير كيعاون انه يحيد les taches. Donc داكشي خصو تنخد السيروم، هو ال produit اساسي les taches. هو هذاك علاش انا خدامه وكناخذ وقتي فيه البنات باش نعطيكم رايي بصراحة ومصداقيه كيف تعودتوا عليا ديما في القناة ديالي. Donc هادشي اللي كاين. Donc البنات، نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كيف العاده. نتمنى ديروا j'aime و subscribe، والبنات اللي عندهم اي message، اي تساؤل، اي حاجة البنات، ما تزابوش انكم تكتبوا لي commentaire، انا هنا ديما نجاوبكم. هاي كنشوف commentaire اي بنت ولا اي هذا، راني كنجاوب الناس sur place، فهمتوني؟ ونتمنى نكون كما عند حسن ظنكم. هادشي اللي كاين البنات، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو لاحق في produit جديد واللي يقدر يستافدوا منه كاع البنات اللي intéressées بمواد التجميل وبال make-up وباي حاجة كتستعملها الشعر، البشره، للمراه. هادشي اللي كاين البنات. Donc خليت لكم الراحة والهنا، نتلاقى ان شاء الله فيديو لاحق. السلام عليكم، bye bye.